السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعالوا النهاردة نشوف فيديو جديد وهو العيش الكايزر. تعالوا نشوف هنعمل العيش الكايزر بتاع البيت حلو قوي. هنعمله ازاي؟ هنا انا هجيب عندي 5 كوبايات من الدقيق، وهجيب عندي نص كوباية من الزيت، ومعلقتين من الزبادي، وحليب او مية اي حاجة الموجود، وخميرة وسكر وملح، وعندي مايونيز. هنا انا هحط معلقه كبيره من الخميره على معلقه كبيره من السكر على نص معلقه من الملح، وهقلب المكونات الجافه. وبعد كده هنزل بنص كوبايه الزيت بتاعتي، وهقلب المكونات دي كويس كده وشويه مع بعض. وبعد كده هنزل بمعلقتين الزبادي او 3 يعني حسب اللي انت عايزاه، ومعلقتين المايونيز. معلقتين المايونيز دي السر بقى بتاع العجينه. بجد المايونيز بيخلي العجينه حاجه تانية خالص بتاعه العيش الكايزر، خاصه العيش الكايزر تحطي دايما معلقتين مايونيز. وبعد كده انا هنا حاطه حليب على ميه علشان الحليب بتاعي سقعان، فحطيت عليه ميه سخنه وخليتهم فاترين وعجنت بيهم. طبعا هي اخدت معايا حوالي كوبايتين يعني بالظبط. فطبعا العجينه يعني كل دقيق متخصص يعني كل واحده بتعرف الدقيق بتاعها ياخد قد ايه. احنا بنعجن وبنشوف على قد السوائل اللي بياخدها، دايما انا ما بحددش. هعجنها كويس جدا 10 دقايق كده. وبعد كده يعني اما تعجنها كويس جدا هتلاقي الطبق بتاعك اللي بتعجني فيه ما فيهوش اي عجين، هتعرفي ان العجينه بقت كويسه. وهنا انا دهنت وشها بالزيت كده اهوت عشان ما تشققش، وهغطيها واسيبها لبعد ساعه. دي بعد ساعه شوفوا لما بنحط صبعنا ما بترتفعش تاني، يبقى معنى كده ان هي ايه، خمرت كويس. وبعد كده انا بكون مسحه ايدي بالزيت وبعمل كور. الكوره اللي انا بعملها دي على قد حجم الرغيف الكايزر اللي انا هعمله. ده حجم الرغيف بتاعي، انا عاملاه صغير يعني، انا مش عامله الرغيف كبير علشان مثلا انا اولادي بياخدوا البرجر بس مش عايزين معاه خضار، مش عايزين معاه اي حاجه. فانا دايما بصغر العيش. وده انا هسيبهم كده 10 دقايق ربع ساعه. بعد كده هاخد الكوره وهبططها تبطيطه خفيفه خالص، وهسيبها برضو تخمر 10 دقايق ربع ساعه. وبعد كده بدهن الوش بالحليب ورشيت عليه سمسم، وادخله على فرن متسخن وعلى درجه حراره 200. وده شكله بعد ما طلع من الفرن. بجد حلو جدا، جربوه. ولو عجبكم الفيديو بتاعي ما تنسوش تشتركوا في القناة. بجد جربوا العجينة بتاعتي، اسهل ما نشتري بتاع الشارع لانه بقى غالي قوي. سلام.